الله الرحمن الرحيم. الحاضرون جميعا، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. الحضر الكريم جميعا من مشايخ، من سلاطين ومشايخ المكاتب آداب العسكرية والمدنية، أهلا وسهلا بالجميع إلى مزرعة عبيد الصلاحي. شكرا على تلبية دعوة المظلوم ناصرة الحق. إنما كانت دائما نحن هكذا قال التاريخ عن يافع بأنه دائما يناصر الحق، إنما وجد ويوقف ضد الظلم. شكرا جزيلا لهذه الرجال الأكفاء الذين لبوا دعوة المظلوم، دعوة الصلاحي إلى هذا المكان، إلى المزرعة حقه الذي راح ضحيتها ابنهم القالي ابن يافع أحمد عبيد الصلاحي. الآن إلى كلمة الأخ العزيز الشيخ عمر الصلاحي، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الصادق الأمين. أما بعد، في بادئ البدء أرحب بالحاضرين جميعا من مشايخ وسلاطين وقيادات عسكرية ومدنية ونواب محافظين وعمداء وشخصيات اجتماعية وشعراء وكل الحاضرين جميعا كلا باسمه وصفته. أقول لكم أهلا وسهلا، شرفتمونا بحضوركم، شاكرين لكم تلبية الدعوة والحضور، وهذا يدل على أصالتكم وعلى معدنكم الطيب والتفافكم مع الحق ضد الباطل. طبعا حضوركم اليوم استجابة للنداء الذي وجه باسم الصلاحي بقضية المظلمة، أي المزرعة التي في جعولة، والذي نحن اليوم موجودين على أجزاء منها لكي توصل رسالة لمن بدنيهم صمم إن الحق لن يسقط بالتغادر، وإننا جميعا مع النظام والقانون وتحقيق العدالة دون تسويف ودون نقصان، كان في القضية الحقوقية أو في القضية الجنائية. إن مقتل الشهيد البطل أحمد عبيد الصلاحي كان جرحا عميقا ومؤلما بالنسبة لتلك الأسرة الكريمة الذي لحق بهم على أثر ذلك خسارة كبيرة وفادحة أدى إلى تعطيل أعمالهم والحالة النفسية التي لحقت بهم بسبب القضية الجنائية. أما بالنسبة لقضية العرض فهذه عرض حقهم وفقا للأسجال والأقلام والوثائق الموجودة لديهم. كان من 67 طبعا من أيام السلطنة، وما تلاها من لجنة زراعية كانت عندما ألقي قرار التأميم، ومحكمة الابتدائية الشيخ عثمان وغيرها. هذا الموضوع قد يتطرق إليه المحامي يعطيكم نبذة مختصرة. طبعا احنا لا يسع الوقت
إننا نشرح لكم القضية بكل حيثيتها. لا يسع الوقت، يعني احنا مقدرين لكم مجيئكم نتيجة للجو الحار، فلذلك أكرر بكم الترحيب والشكر بالأصالة عن نفسي وعن أخواني آل بن صلاح. أقول لكم شرف الله قدركم وأهلا وسهلا بكم. فبنود القضية موجودة من خلال التوصيات والرسائل السابقة، وكذا ما هو منظور في القضاء والقانون. احنا كل ما نريد أن نقوله ومن خلالكم هذه رسالة للجهات المعنية تنفيذ القانون. احنا لم نجي نحمل السلاح، احنا معنا حق شرعي وقدمنا فيها دماء، بس كي نوصل رسالة لهم اننا لا يمكن ان نتنازل قيد انملة عن حقنا، ونحن داعمين جملة وتفصيلا لتلك المظلمة متعددة الأركان، متعددة، وهذه مظلمة بأمانة يعني قد شرحت سابقا. فأشكركم من كل قلبي، وأشكر كل من حضر وكل من تواصل معنا من الوهلة الأولى وتضامن، وهذا موقف يسجل لكم. أهلا وسهلا بكم. لا أيضا أطيل عليكم، يعني ممكن أستسمحكم من الأخ المحامي يعني موقف هكذا مختصر، ثم بعض الأخوان المشايخ لو في مشاركات منهم هم أعزاء ولهم مكانة في قلوبنا، مع ان الغيرات اللي موجوده هنا، احنا نعزكم نحترمكم جميعا، وشكرا لكم كلكم جميعا. شكرا جزيلا للشيخ عمر الصلاحي على هذه الكلمه والترحيب والكلمه المختصره. الان الى كلمه المحامي